الخير، ميزة اضافية من ميزات الوحش ال T99، نظام الخرائط ننقله من الموبايل مباشرة على شاشة السياره، نربط بال coaxial cable هياته هسه وراح تشوفون. طبعا انا منزل برنامج ال Waze، راح تشوفون هسه راح ياخذ، راح يكون كلش سهل عندي من خلال الشاشة مال السياره. خليكم Continue straight for 15 minutes to 4. الشاشة كلها. اي okay، هسه تلاحظون راح نكتب، نختار منطقه. اكتب استاذ عيني من يمك، اختار لنا منطقه. طبعا احنا رايحين باتجاه بغداد الان، اكتب لنا منطقة وراح تشوفون ايضا يكون بمثل محادثة ويعطيك التفاصيل. متابعه الرحله، انطلاق. تلاحظون باعوا هسه نظام الخريطة عندي اشتغل Continue straight for 15 مباشر. minutes to 4. وايضا يحكي لك وينطيك ايش قد الوقت والسرعة والانطلاق مع بستيون T99. سيارتنا البستيون T Continue straight for 99 15 minutes to مواصفات 4. عديده، سيارتنا تخدمك. طبعا اضافه الى الاصطفاف الذاتي، اضافه الى الرادارات الموجودة بالسيارة وقراءة العلامات. سيارة حلوة وفخمه. دعوه لزبائننا الكرام لاقتناء سيارتنا وزيارتنا بصاله العرض للاطلاع عليها. حياكم الله جميعا، في امان الله.